सौत और आवाज़ के अंदर बरकतों का नज़ूल फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने दीन का दाई और मुबल्लिग बनाए, वालिदैन की आंखों की ठंडक बनाए। अब मैं इस वज़न की आखिरी तिलावत के लिए दावत देता हूँ। जामे सल्फिया के फाजिल मुफ्ती हज़रत मौलाना कारी हबीबुर रहमान साहब के वो माइक पर तशरीफ़ लाएँ और अपने खूबसूरत अंदाज के अंदर खूबसूरत तिलावत कलाम हमीद से हमारे दिलों को और कानों को मुनव्वर फरमाए। हज़रत मौलाना कारी हबीबुर रहमान साहब हफ़िज़हुल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها سما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا
أولئك